وبالنسبة لرمضان السنة دي مش متأكد إنه جاي، مش عارف. لا والله ما عنديش حاجة في رمضان، لأن الصحة مكركبة شوية كده، مش بس هطلع مع ضيف شرف مع دنيا كده في حلقة، لأن حتى دنيا 15 حلقة بس، كذا مسلسل السنة دي 15 بس عشان الكورونا، يعني يعدي على خير بس إن شاء الله.